حسبي ربي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانهر إن شانئك هو الأبتر تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الذي يوسوس في صدور الناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانهار إن شانئك هو الأبتر لإلاف قريش إلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البلد الذي أطعمهم من جوع آمنهم من خوف أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحب على طعام المسكين ولا يحب على طعام المسكين فويل للمصلين الذين عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون الماعون قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا مولانا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد
والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. مجيتم به السحر إن الله سيبتلوه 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 ما جئتم بالسحر إن الله سيبتلوه ما جئتم بالسحر إن الله سيبتلوه ما جئتم بالسحر إن الله سيبتلوه. الله لا حول قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول قوة إلا بالله العلي العظيم. الله لا حول قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول قوة إلا بالله العلي العظيم. كلا إن ربي معي سيهدين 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 كلا إن ربي معي سيهدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رب العرش العظيم يا رب العرش الكريم. سبحان الله الحمد لله لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا الله لا حول قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول قوة إلا بالله العلي العظيم. استغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله. الله أكبر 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 الله أكبر. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا الله لا إله إلا الله. الله الله أكبر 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 الله الله أكبر. أستغفر الله نعوذ بالله لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا الله لا حول قوة إلا بالله العلي العظيم. الله لا حول قوة إلا بالله العلي العظيم. الله لا حول قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله نعوذ بالله أستغفر الله أستغفر الله. يا الله لا حول قوة إلا بالله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله لا حول قوة إلا بالله العلي العظيم. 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 لا حول قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله نعوذ بالله أستغفر الله نعوذ بالله. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
الله لا حول قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول قوة إلا بالله العلي العظيم أستغفر الله لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين الله لا حول قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول قوة إلا بالله العلي العظيم الله لا حول قوة إلا بالله العلي العظيم أستغفر الله لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين يا مميت يا مميت يا مميت يا مميت يا رحمن يا رحيم يا جبار يا ستار لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين يا قهار يا قهار يا قهار يا قهار يا قهار يا قهار رب اشرح لي صدري رب اشرح لي صدري رب اشرح لي صدري رب اشرح لي صدري لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين يا قادر يا قادر يا قادر يا خالق يا مالك مالك القدوس مالك القدوس مالك القدوس لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين الله لا حول قوة إلا بالله العلي العظيم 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 إلا الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر سبحان الله الحمد لله لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين سبحان الله الحمد لله سبحان الله الحمد لله سبحان الله الحمد لله سبحان الله الله لا حول قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول قوة إلا بالله العلي العظيم الله لا حول قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول قوة إلا بالله العلي العظيم الله لا حول قوة إلا بالله العلي العظيم الله لا حول قوة إلا بالله العلي العظيم الله أكبر الله أكبر الله أكبر استغفر الله لا حول قوة إلا بالله আল্লাহ তুমি দয়ার সাগর তুমি রহমান তোমার দয়ায় সৃষ্টি আমার এই দুজাহান ক্ষমা করে দিও আমাকে দুনিয়ায় গুনাহ করে যে মাপ তুমি না করিলে করিবে কে আর আমাদের মাপ করে দাও আমার রব রব তুমি মাপ করে দাও আমাদের গুনাহগার বান্দায় আমি তুলেছি দুহাত কবুল করো আমার মুনাজাত গুনাহগার বান্দায় আমি তুলেছি দুহাত কবুল করো আমার মুনাজাত না বুঝিয়া প্রভু আমি করেছি যে পাপ কবুল করো আমার মুনাজাত করে দাও ক্ষমায় আমার গুনাহ আল্লাহ তুমি দয়ার সাগর তুমি রহমান তোমার জন্য ছবি সৃষ্টি আমার জাহান আল্লাহ লা হাওলা কুওয়াতা ইল্লা বিল্লাহিল আযীম আল্লাহু আকবার আস্তাগফিরুল্লাহ আস্তাগফিরুল্লাহ